مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم مهنيين. انا ça va الحمد لله. سمحوا لي طولت عليكم. اليوم جيتكم بالتحواس اللي حوستو في هاد السمانه. هنا كنت في البحر مع الدراري، شوفوا كيفاش كانت la plage، vraiment كانت روعه مع ال coucher de soleil ما شاء الله. شوفوا كيفاش كانوا يعوموا، يعني حوست. كنت تعرفوا غصة ايمان و toujours تحب تحوس. هنا ديتكم معايا ال port تاع سيدي فرج. Vraiment j'adore les garnitures، وين كاين les garnitures تشوفوا غصة ايمانو. هنا هادو c'est des cadres مخدومين à la main، fait à la main. شوف vraiment ما شاء الله هبلت عليهم. شوفوا لي هادو ما شحال شابين. هادو c'est des bougies، هادو c'est des bougies كامل كاع شمع comme des tartes pâtisseries. هنا هذا عنده الفضة، عنده tout ce qui est bagues، les chaînes كاع تاع الفضة. وهنا هادوك تاع البلاستيك، هادوما c'est des bracelets pour des petits enfants ولا pour les grands، fait à la main كيف كيف. Déjà خدمت لهم mes enfants زوج، ومن بعد نوريهم لكم. وهنا قعدنا كلينا la crème. هاد البلاصة بزاف يتصوروا فيها، يلبسوا الدراري كاع les tenues هندو ويتصوروا فيهم. وكاين les l'artisanat، تحبوا تشرو les garnitures ولا يعني vraiment كاين الغاشي حيه في الليل، ماشي كيما بلايص واحد اخرين. وكلش bien، c'est familial بالطبع. هنا ديت الدراري يلعبوا شوية في ال manège، يعني voitures، petites voitures صغار. Voilà ديتكم معايا جولة خفيفة. تشوفوا هنا ثاني يبيعوا الفضة كيف كيف، وهنا عندهم les robes جبب kabyles. وهنا هاوليك وليدي كان راح يركب، هاوليك ولادي راهم يلعبوا. وهنا les garnitures كيف كيف. انا وين يكونوا les garnitures نكون انا. J'adore هاد العفايس هادوما. Bon هادو تاع البحريين شغل marins. وهاد les coffres هادو vraiment ما شاء الله عجبوني، شريت منهم، شريت ليا وشريت لبنت لوستي باش تديهم معاها l'Angleterre comme souvenir. شريت هاد les coffres marins وشريت aussi les cadres. دوك تشوفوا les cadres شحال شابين. هادو les assiettes تاني berbères، وعندهم tout ce qui est فخار، عفايس بزاف بزاف شابين. شوفوا هادو شحال شابين، هبلت عليهم تاع الشمع. على هاد القلة هادو كامل berbères، يعني حاطين bien l'artisanat من كل بلاصة. كاين اللي جاو من الصحراء، كاين اللي جاو من الاغواط، كل واحد منين جا حاطين l'artisanat، كل واحد تاع بلادو. وهاد les boules de neige عجبوني ما شاء الله، هبلت عليهم parce que صغار. وانا شريت هاد les cadres هم ليك باش ندير les photos تاوعي تاع ولادي. وشريت هاد les coffres. ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة تاع نهار اليوم. هم ليك ولادي راهم يمشوا هنا مع الدخلة، شوفوا كيفاش كاين الغاشي حيه vraiment. Après ديتهم للعواد راحوا يلعبوا، ركبوا كامل. هذه بنت جارتي راهي معاهم، ديتها معايا، ركبتهم كامل هنايا، داروا جولة خفيفة، صورتهم وصورت لكم الاجواء. كاين بزاف اللي يحبوا يروحوا ل port تاع سيدي فرج mais يقول لك بالك ما فيه والو. جيت ندير لكم جولة خفيفة باش تشوفوا واش فيه. يعني vraiment تقدروا تروحوا à l'aise و c'est familial. دورو. وهنا هادو هما les garnitures اللي شريتهم. هنا شوفوا نكتب لكم le nom le prénom. هنا كتبت شيراز، درت Algérie 2023 I love you، نكتب لكم كيما تحبوا. وهنا bien sûr كتبت ايمانو سيدي فرج 2023. وهنا هاد le cadre اللي شريتو كتبت فيه recette ايمانو. شوفوا كيفاش يكتب لكم في le cadre. Vraiment, c'est des belles souvenirs. ان شاء الله يكونوا عجبوكم وتكون عجبتكم la vidéo تاع نهار اليوم، وننصحكم بزاف تروحوا لل port تاع سيدي فرج. شوفوا هنا تخبوا فيهم les bijoux، كل وحده واش تحب دير فيه. نقول لكم ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع نهار اليوم. كثروا لنا les j'aime و le partage. Merci beaucoup. سلام.